I want to reserve a table for two. أريد حجز طاولة لشخصين. أريد حجز طاولة لشخصين. Bring the menu, please. هات قائمة الطعام من فضلك. هات قائمة الطعام من فضلك. What is the special dish here? ما هو الطبق المميز هنا؟ ما هو الطبق المميز هنا؟ I want rice with grilled chicken. أريد رزاً مع الدجاج المشوي. أريد رزاً مع الدجاج المشوي. This food is very delicious. هذا الطعام لذيذ جداً. هذا الطعام لذيذ جداً. The bill, please. الحساب من فضلك. الحساب من فضلك. How much is the total bill? كم الحساب الإجمالي؟ كم الحساب الإجمالي؟ The service is excellent here. الخدمة ممتازة هنا. الخدمة ممتازة هنا. Keep the change. احتفظ بالباقي. احتفظ بالباقي. I will come here again. سآتي إلى هنا مجدداً. سآتي إلى هنا مجدداً.